بالعقل بالعقل حاجة، باب تاع حمام هذايا بشوية الحاجة. يكون الانسان يكون اندلس غير بالطبع، اغلق هكذا ما كيش تشوفيه الحاجة. ديك الطوموبيل الزينة اللي تهضر عليها بالعقل بالعقل، هي الشقشاقه هذه. وشنو طوموبيل الزينة؟ هذه مبروك، هذه انا ربحت عليها. وش بيك هذه؟ عطاوني سكنه على جال هذه. وش بيك الحاجة؟ يا ونروح دينا للسبيطار، المراة راح تزيد. اه صح. ما نزيدش في السبيطار، نزيد في la clinique privée. شوف وليدي، ادينا للسبيطار، la clinique privée وليدي ما عندوش الصراد باش يديك. احنا بكري كنا نزيدوا في الدار، نطيبوا نغسلوا، نديروا كل حاجة، 20 واحد في الدار وها وساكتين ما نهضروش. تقول لك اديني ال privé، ال privé ما كانش ال privé، السبيطار مشي. ايوا بصح الحاجة صلي على النبي الحاجة، صلي عليه الصلاة والسلام. الحاجة دوك هذا وقت والاخر وقت، ماشي كيف كيف، دوك الدنيا تبدلت الحاجة. انت واش دخلك؟ واش من مرقه حرقت شواربك؟ قلت لك سوق سوق ادينا للسبيطار وهذا ما كان وما تزيدش تهضر. عندها الحق الحاجة، عندها الحق. كيف انت؟ بكري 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 كانوا هذو يلحقوا بكري الحاجة، يا حسرة بكري كانوا يولدوا 20 واحد، يموتوا لي يموتوا ويزيدوا يصدقوا ويزيدوا هذه كاع في بيتو كوزينه وحيطه من الدين. كانت البركة الحاجة، ماشي كيف كيف الحاجة. واش دخلك انت بالسوق نتاعك؟ واش دخلك؟ اش قال ليها الحاجة؟ اش قال ليها؟ اسكتي انت امشي. والله العظيم عندها الحق الحاجة. واش انتم حبيتوا ديروا علينا الاخر؟ الحاجة هي اللي تحكم وانت اللي décider وين تولد. نروحوا للسبيطار، تولدي في السبيطار. السبيطار قلنا السبيطار السبيطار. اليوم راه جايني طفل. ان شاء الله ونسميه جلول على اسم جدو الله يرحمه. الله يبارك. jamais نسميه يانيس جلول في 2024. جلول قلت لك جلول جلول وما نزيدش نعاودها. يانيس يانيس. تشوف جلول جلول يانيس جلول اسم شباب جلول. جلول تاع بكري. جلول كي تقول جلول شغل تحس بلي moustache جلول. تقول les hommes. واش دخلك؟ صو قلتها مع عمرك ما تدخلش روحك. بصح انت فاني اختي بعدك يانيس، يانيس شغل تحس شغل تقول له عمي يانيس ما جاياش، عمي يانيس الحاج يانيس ما جاياش. جلول خير. جلول جلول سميوها جلول. جلول bien جلول. شباب. ولا نقول لك حاجة، حاجة تاخذي رايي، سميه سعيد. سعيد. سعيد عليا انا. نسمي عليك. هاو كيفاه؟ ولا انت قعدت لي في السلالة نسمي عليك. سعيد واش بيك السعيد قلب الحبة راهو معاك ماشي قصبر النعناع بالك انت حاسبي الحاجة. وانا مسمي على جدي، جدي كان ancien مجاهد. واش بيك؟ فرنسا خرجها غير بالميطرايات. لا ما تقلقيش ما تقلقيش، انا رايحين انا رايح. السبيطار وراه السبيطار، لحقنا ولا ما لحقناش؟ بالك وبالك وشدوا روحكم شوية حفر هنايا. شوية حفر هنا شدوا روحكم بالك. الله غالب الحاج، الله غالب الدودانات والحفر كذا. ماناش فوق السحاب الحاج، رانا في الارض c'est normal، الحفر نمشيو على الطريق حنايا. بصح حنا فانيه حاجة، حنا فاني كنا تولي تشوفي خلوهم حتى كيديروا قدروا ونبداو نحفروا. هذا يدير في القادوس، الاخر يدير في مطموره، الاخر يدير الانترنت قال لك راح يديروها من تحت الحاجة. خلاص 50 جيجا قال لك ولا مرة fort. الانترنت مليحة في الارض الانترنت. على باش راح طلع لي la tension، طلعت لي السكر، المراة راح تزيد. راح تزيد، رانا قصارين ومن بعد شوية شوية. صبر اختي. لا هذه زيادة يلحقوكم الحاجة بكري، كانوا بكري يولدوا 20. ماشي وقت القصره. اقسم بالله ونقول لك حاجة، يولدوهم بوقه. فهمتي الحاجة؟ أنا فاهمة. الانترنت سبحان الله كانت في السماء حتى ولات في الارض، شتي كيف تطور. واش دخلني دوك انا في الانترنت؟ انا قلت لك وصلني للسبيطار، المراة راح تزيد. انا رايحين للسبيطار في غرنا الحاجة، ما انا كنسميوها قلتي جلول. جلول. الله يبارك. جلول جلول. الله يبارك. سمي جلول، نقمط ونغسل وندهنو بالزيت وكحلو عينيه هكا في خصو نقمط هكا. حسرة تربيه تاع بكري كانوا يديروا لهم زيت الزيتون، يخرج جلول ببصل وطوماطيش محروج. يخرج les hommes ويخرجوا، كانوا يعرفوا يربيوا ويعرفوا مش كيما تاع. عندك شفتي؟ ها هي الهضرة الزينة، واش باش يهضر. كنت انت عمرك ماشي خير. لا انا ساكت، انا مانيش معاك، انا مع الحجة. شفتي كيفاش؟ حجه اسقع عليها الحجة، اسقع عليها هكا، تخليهاش كاع هكذا يا خاطر هذوما دوكا تاع العرايس تاع دوكا يحبوا يطيروا مع الطاير. يحبوا يدوا الراجل ويسكنوه باش يسكنوا وحدهم ويدخلوا كيما يحبوا ويخرجوا كيما يحبوا. واش دخلك؟ خلاص. شتي كفاية تضبح عليا الحاجة، شتي كيف؟ واش غنقول انا؟ واش عليا؟ والله شوفي هضري مع الحاجة واش قال لها. اسكتي صبري صبري يا بنتي شوية صبري، انا قلنا نلحقوا للسبيطار. Démarrer. كيف ن démarrer الحاجة ب feu rouge ما كيش تشوفي؟ Normal المراة راح تزيد. كيف normal الحاجة؟ Normal في البومبا تاع l'essence، ولا انتم تروح تزيدوا وديروا العرس والسبع ايام والاسبوع والطمينه وكذا، وانا نكملها permis ما كاش وقاعد في التروطوار. لا لا الحاجة حقا السبوع نديرو عند يما باش يكون على بالك. ديري عند امك ولا انا مانيش امو، هذا راه بنبني والسبوع يدار عندي. شنو اللي دار عندي امك؟ بصح كي تولي تشوفي الحاجة عندها الحق والله العظيم. هذا وليدها 9 شهور هي رفدته وهي تسوفري به والله العظيم. Déjà ماشي محل انت ما عندكم ديختي فسكنه الحاجة فسكنه. عندي F3 بصح كبيرة. تبان لك باللي كبيرة ولا غير كيولوا ضياف والغاشي وتحيس، والله غير تنقصي الحس على راسك الحاجة. خذي رايي، خلونا نسمو كيما نحبوا، خلونا نربو كيما نحبوا، خلونا نتنفسوا، خلونا نعيشوا. Libérez الحاجة libérez. يا امشي امشي démarrer. ال feu rouge الحاجة. Démarrer قلت لك démarrer. لا ال feu rouge الحاجة. اعطيني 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 نقص باش نقطع لها السر. اعطيني نقص. فما كلها بالحاجة.